يا أهلا وسهلا. في اليوم ده صادفت طائرة إيرباص A380 التابعة لطيران الإمارات، وهي طائرة ركاب بتجي بأربع محركات وطابقين، وبتسع لما يقارب 850 راكب. في العادة بتجي طائرة بوينغ 777 تابعة لطيران الإمارات، لكن المرة دي صادفنا A380 لأول مرة. شاركوني في التعليقات إذا في يوم سافرتوا عليه مثلا.